أهلا بيكم. لو عاوز تشتري سيارة جديدة أو مستعملة، ربع نقل أو ملاكي، يبقى أنت في المكان الصحيح، لأن قناة عربيات بتقدم أكبر خدمة لبيع وشراء السيارات على الإنترنت. كل اللي عليك إنك تفعل زر الجرس وتشترك في القناة عشان يوصلك كل جديد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، وأهلا بكم إخواني الكرام. يا رب تكونوا بخير وصحة وسعادة إن شاء الله. مع حضراتكم هاني فرج من قناة عربيات. النهاردة إن شاء الله موضوعنا هيكون عن 3 عربيات شيفروليه جامبو مستعملين للبيع في مصر. ده هيكون موضوعنا النهاردة، ولكن قبل ما نتكلم على كل الأمور الخاصة بالموضوع اللي معانا النهاردة، لو حضرتك أول مرة بتشوفنا على القناة يا ريت تشترك في القناة وكمان تفعل زر الجرس علشان يجي لحضرتك كل الفيديوهات اللي بننزلها على القناة. يلا بينا على بركة الله نقول لحضراتكم على بعض المواصفات الخاصة بالعربيات اللي معانا النهاردة، وكمان سعر العربيات، وكمان طرق التواصل مع أصحاب هذه العربيات. أول عربية معانا هي عربية شيفروليه جامبو موديل العربية 2010. العربية بحالة الفابريكا. العربية فيها عداد شرعي 300,000 كيلو. العربية فيها مكنة محلتش مسمار. العربية فيها طقم كاوتش جديد سلك جديد. العربية فيها رخصة لمدة سنة. العربية فيها صندوق مغلق. العربية مش محتاجة أي مصاريف نهائي، مع الإمكانية بالبدل بعربية أخرى سواء ملاكي أو ربع نقل. هنقول لحضراتكم دلوقتي على سعر عربية شيفروليه جامبو موديل العربية 2010. سعر العربية 255,000 جنيه. سعر العربية 255,000 جنيه. للتواصل مع صاحب العربية على رقم 010 333 23 442. للتواصل مع صاحب العربية على رقم 010 23 442. العربية رقم 2 اللي معانا النهاردة هي عربية شيفروليه جامبو موديل العربية 2009. العربية ما فيهاش غلطة. العربية آلات الجر بتاعتها ممتازة بشكل سليم 100%. العربية فيها كاوتش زيرو. العربية فيها تانك 330 لتر. العربية ما فيهاش جرام بويا واحد. هنقول لحضراتكم دلوقتي على سعر عربية شيفروليه جامبو موديل العربية 2009. سعر العربية 265,000 جنيه. سعر العربية 265,000 جنيه. للتواصل مع صاحب العربية على رقم 010 966 28 614. للتواصل مع صاحب العربية على رقم 010 966 28 614. العربية اللي معانا دلوقتي هي عربية شيفروليه جامبو موديل العربية 2019. العربية شدة كاملة متكلفة. العربية فيها 6 فرد كاوتش لسه راكبين، و2 استبن لسه منزلوش على الأرض. العربية فيها رخصة لمدة 3 شهور. العربية كسر زيرو. العربية فيها عداد شرعي 20,000 كيلو فقط. هنقول لحضراتكم على سعر عربية شيفروليه جامبو موديل العربية 2019. سعر العربية 395,000 جنيه. سعر العربية 395,000 جنيه. للتواصل مع صاحب العربية على رقم 01000 34 41 71. للتواصل مع صاحب العربية على رقم 01000 34 41 71. موضوعنا النهاردة خلص. استنونا في مواضيع جديدة وأخبار جديدة على قناتكم على اليوتيوب قناة عربيات. لو عجبك الفيديو واستفدت منه ما تبخلش علينا بلايك، وكمان تفعل زر الجرس وتشترك في القناة عشان يوصلك كل جديد. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.